السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع على شكل قلب صغير جميل جدا وسهل وبسيط في نفس الوقت. نقدر نكون منه حاجات كتير جدا. تقدري تعمل منه كوشن، مخدة صغيرة، تقدري تعملي منه بطانية بيبي، مفرش سرير، تقدري تكوني منه شال مستطيل. يبقى شال القلوب هيكون في منتهى الجمال والروعة. نقدر نعمل منه كوفية ونقدر نعمل منه حاجات كتير جدا، شنطة وهكذا. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك. هستخدم لونين، اللون البينك واللون الأحمر، مع إبرة رقم 3.5 ملم. أتمنى أن حلقة النهاردة أو فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنكون شكل القلب باللون الأحمر. ببتدي أسيب مسافة من الخيط 10 سنتي، وعلى 2 من الأصابع ابتدي أكون دائرة سحرية. بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى واسحب من تحتها الحلقه التانية والف ايدي واخرج الخيط من على ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. بحافظ على خيط البدايه عشان يقفل لي الدائره السحريه، لكن خيط الخيط المتصل بالبقره او الشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ما ينفعش اشتغل الا لما اقفل الدائره السحريه. طيب اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول بتقفل لي الدائره السحريه، والدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى اللي هنشتغلها. وغرزتنا الاولى هتكون غرزه النصف عمود. بيكون ارتفاع سلسلتين، هعتبر نفسي اشتغلت منهم واحده وهكمل عليها كمان واحده. الدائره السحريه لو حاسه ان هي واسعه شويه ومش هعرف اشتغل بشدها بضيقها لغايه الحجم اللي انا حباه. هبتدي اشتغل بعد السلسلتين الارتفاع 3 غرزه نصف عمود. بنشتغل غرزه النصف عمود ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مره واحده. 1 2 3. كمان نصف عمود، تالت نصف عمود. بعد كده بشتغل 3 غرزة عمود بلفة واحدة. كده 1. ارجع بس عشان نشوف العمود بلفة واحدة بنشتغله ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. الفرق ما بين النصف عمود والعمود بلفة ان في النصف عمود بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة، اما في العمود بلفة بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى لي 2 بلف الخيط واخرج منهم. تاني عمود، تالت عمود. بعد ما اشتغلت 3 عمود بلفة هاخد سلسلة وهنزل في الدائرة عندي واشغل غرزة منزلقة. انزل اسحب الخيط واخرج من تحت الدائرة ومن تحت كمان الحلقة اللي عندي على الابرة. هرتفع سلسلة واحدة بس واشتغل تاني 3 عمود بلفة. 1 2 3. كمان 3 نصف عمود. 1 2 3. كده بكون خلاص خلصت السطر الاول. بشد بقى خيط البداية بالشكل ده اهو. كده اتكون عندي القلب. في تاني سلسلة ارتفاع 1 2، بس نعد عدد السلاسل مظبوط. تمام اهو. بدخل بقفل بغرزة منزلقة. كده السطر الاول تمام، وشكل القلب خلاص معانا اتكون. لسه بقى السطر التاني، بس دلوقتي ميعاد الاذان عفوا، هفصل. الله اكبر، الله اعظم، العزة ودوام من الله، وارجع لكم تاني بعد الصلاة. رجعت لكم تاني، سطر جديد بنبتدي نكمل فيه القلب. برتفع من نفس المكان اللي انا فيه 1 2 سلسلة، وطبعا الفراغ اللي انا ارتفعت منه مش هشتغل فوقيه تاني. هروح للفراغ رقم 2 واشتغل غرزة نصف عمود. هو بيكون بس مشدود شوية عشان احنا بنقفل بغرزة منزلقة في الغرزة اللي قبل. 1 نصف عمود، والفراغ اللي بعده كمان 1 نصف عمود، والفراغ اللي بعده كمان 1 نصف عمود، يعني ببتدي ب3 نصف عمود. الفراغ اللي جاي هيكون عمود بلفة 1. الفراغ اللي بعده هيكون 2 عمود بلفة بس بفراغ 1 في نفس الفراغ. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2. الفراغ اللي بعده بشتغل فيه 3 مرات ب3 عمود بلفة.
في نفس الفراغ، 1 2 3 3 عمود في نفس الفراغ. بعد كده باخد سلسلة، هسيب السلسلة اللي تحت ومكان المنزلقة يا بنات بنزل اعمل بردك في منزلقة هو تاني، بكرر منزلقة في نفس الفراغ، سلسلة، وهروح بقى اشتغل فين. انا هسيب السلسلة اللي تحت دي واروح ابتدي اشتغل فوق اول عمود 3 عمود بلفة، 1 2 عفوا 3. الفراغ اللي بعده 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2. الفراغ اللي بعده عفوا الفراغ اللي بعده بيكون عمود بلفة 1. 3 فراغات اللي جايين اللي هم في الاخر بشتغل فوق كل فراغ منهم نصف عمود 1 1 2 3. وبكده بنكون خلصنا السطر بتاعنا. في تاني سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. بالنسبة طبعا للبنات اللي بيحبوا يعملوا بروش او حاجة تدخليها في دبوس، حجم القلب ده مميز جميل، او حتى لتزيين الملابس زي ما احنا شايفين حجمه حلو جدا. الف الخيط واخرج، بسيب 10 سنتي وببتدي اقص الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الخيوط الزيادة في الخلف. انا دلوقتي خلاص مش محتاجة الخيوط دي في حاجة، بسيبها في الخلف بقى، بلضمها في إبرة التنظيف وبدخلها تحت الغرز زي ما احنا عاوزين. ابتدي اشتغل بقى بغرزة مش هنقول الجراني، بس نكون بقى كأننا بنكون مربع جراني. هسيب مسافة من الخيط بردك حوالي 10 سنتي، واقفل عقدة بداية بالشكل ده. هاجي عند الفراغ اللي فيه 3 عمود بلفة، هبتدي اشتغل على العمود اللي في المنتصف هنا اهو زي ما احنا شايفينه. عفوا يا بنات الكاميرا فصلت. زي ما اتفقنا مع بعض في تالت غرزة من الغرز اللي هي 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، ببتدي اشتغل في الغرزة اللي في المنتصف غرزة نصف عمود. انا كده قفلت عقدة بداية وعندي حلقة على الابرة، الف الخيط عليها كده يبقى مرة واحدة بقوا حلقتين. في الغرزة اللي في المنتصف بدخل، بس بدخل فين؟ مش بدخل تحت حرف الفي كامل، لا، بسيب الحلقة الامامية وبدخل تحت الخلفية الباك لوب بس. اسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 بغرزة نصف عمود. انا اشتغلت كده على الطاير بدون ارتفاعات سلاسل عفوا. باخد سلسلتين مسافة، هسيب العمود رقم 3 وهسيب السلسلة ومكان المنزلقة والسلسلة والعمود اللي بعدهم، واروح لتاني عمود اللي في المنتصف بردك اشتغل غرزة نصف عمود. الفراغ اللي بعده بس عفوا احنا لازم نشتغل على الحلقة الخلفية بس، بسيب الامامية وبروح للخلفية الباك لوب بس يا بنت. الغرزة اللي جاية بسيب الحلقة الامامية واروح للخلفية اشتغل عمود 3 سلاسل 1 2 3، وفي نفس الفراغ كمان عمود. الغرزة اللي بعدها والسطر كله في الحلقة الخلفية نصف عمود. بعد كده هاخد سلسلتين 1 2، هلف الخيط على الإبرة، هسيب 2 فراغ واروح لرقم 3 كله في الباك لوب نصف عمود. والغرزة اللي بعدها عمود 3 سلاسل عمود كده عمود بلفة 1 2 3، وعمود كمان في نفس الفراغ. الغرزة اللي بعدها نصف عمود، وهنبص نلاقي نفسينا هنا مكان الجزء اللي في اسفل اللي هو طبعا الجزء اللي تحت في القلب بشتغل سلسلتين، بسيب مكان فراغ واحد بس اللي هو مكان السلسلتين الارتفاع، وبروح للغرزة اللي بعدها اشتغل غرزة نصف عمود. الغرزة اللي بعدها 2 عمود بلفة ما بينهم 3 سلاسل كله في الحلقة الخلفية 1 عمود 1 2 3 سلسلة 1 عمود نصف عمود. في الفراغ اللي بعده سلسلتين، هنسيب فراغين ونروح للغرزة اللي بعدها نصف عمود عفوا عمود بلفة 3 سلاسل عمود بلفة عمود 1 2 3 سلسلة عمود. فأول غرزة اشتغلناها اللي هي غرزة النصف عمود بدخل تحت حرف الفي واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده.
لما هبتدي اشتغل السطر الجديد، واحنا كده خلاص كونا المربع زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بيكون القلب طبعا واضح ان هو بارز قدامنا. بصوا حرف اللي هو طبعا الضلع الامامي الفرونت لوب اللي بارز عندي بيديني شكل بروز كده في القلب جميل جدا. طيب اما هنبتدي نشتغل في السطر دوت، هشتغل فين؟ هشتغل على الفراغات. يعني بروح للسلسلتين بمنزلقة وابتدي ارتفع 1 2 3 واشتغل كمان 2 عمود في نفس الفراغ. 1 2 سلسلتين هسيب تحتهم الفراغين دول اللي هما النصف عمود والعمود، واروح بقى داخل الثلاث سلاسل اشتغل مرتين. اشتغل 3 عمود 1 2 3 3 سلسلة كمان 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلتين ونسيب تحتهم فراغين واروح للسلسلتين اللي تحت واشتغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلتين 1 2 هنسيب تحتهم فراغين ونروح للزاوية اللي فيها 3 سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 2 3 1 2 3 سلسلة وكمان 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 وهكذا بقى السطر كله بشتغله بنفس الطريقة، ان انا بشتغل فوق كل فراغ 3 عمود بلفة، بس باخد سلسلتين مسافة ما بين كل فراغ وفراغ، بسيب تحت السلسلتين فراغين. يعني انا هنسيب الفراغين دول ونشتغل في الفراغ اللي فيه سلسلتين 3 عمود بس. 1 2 3 سلسلتين مسافة 1 2 زاوية، بسيب طبعا تحت السلسلتين فراغين واروح للزاوية فيها 3 سلاسل بشتغل مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة 3 عمود كمان. 1 2 3 سلسلتين فوق السلسلتين 3 عمود بس. 1 2 3 سلسلتين بروح لاخر زاوية بسيب النصف عمود والعمود واروح للسلاسل بس اشتغل. 1 2 3 1 2 3 3 عمود كمان في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلتين وبروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع بدخل اقفل فيها بغرزة منزلقة كده. خلاص بصوا المربع معانا قد ايه بقى جميل، مربع مميز جدا وسهل وبسيط، وتقدري بعد كده بقى تكوني عدد سطور اللي انت حباه للمربع. لو هتختمي المربع على الشكل دوت برتفع سلسلة وبشغل غرزة حشو. خلاص اخر سطر دايما بيكون عندي غرز حشو، غرزة حشو فوق كل فراغ يقابلني كده، حشو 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 على الثلاث اعمدة. عندي سلسلتين هشتغل فوقيهم بردك 2 حشو 1 2 وعندي 3 فراغات اعمدة اهم حشو حشو عفوا حشو. مكان الثلاث سلاسل بشتغل فيهم 1 2 3 4 5 5 غرز حشو. بعد كده بشتغل بقى ايه على كل فراغ يقابلني غرزة حشو واحدة. حتى الفراغات اللي فيها 2 سلسلة بشتغل غرزتين حشو فوق سلسلتين بردك بنفس الطريقة. المكان الوحيد اللي بشتغل فيه غرز زيادة هو مكان الزاوية، بشتغل بدل ما بشتغل فوق الثلاث سلاسل 3 حشو بشتغل 5 غرزة حشو عشان يكون بالشكل ده زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة معاكم، يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. زي ما احنا شايفين كل الخيوط الزيادة دي في النهاية بإبرة التنظيف بننضفها خلف الشغل وبنخلي الشغل بتاعنا زي الفل. اكرر تاني طريقة التشبيك بتكون بغرزة المنزلقة او بالخيط والإبرة. اتمنى ان فكرتي النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.